ابني فجأة بيصرخ، بيرمي الحاجة اللي في ايده وبيضرب اخواته من غير سبب، والمشكلة اني مش عارف اتصرف. هل دي نوبة غضب عادية بتحصل لكل الاطفال، ولا في مشكلة سلوكية او نفسية ولازم نتدخل؟ انا دكتور يوسف، استشاري طب الاطفال والمتخصص في امراض تطور الاطفال، والنهاردة ان شاء الله هكلمكم عن نوبات الغضب والعدوانية عند الاطفال، وهنعرف مع بعض امتى الغضب ده يبقى طبيعي وامتى لازم نبدأ نقلق، والاهم ازاي نتعامل من غير ما نخسر الطفل. مبدئيا ايه هي نوبة الغضب؟ نوبة الغضب هي لحظة بيحصل فيها انفجار في المشاعر عند الطفل، ممكن تبقى غضب، بكاء، صريخ، ضرب، او حتى رفض تام لأي طلب. الطفل بيكون مش قادر يعبر بالكلام ومش قادر يتحكم في مشاعره، وده غالبا بيبدأ من سن 1.5 سنة ويبتدي يقل تدريجيا عند سن 4 ل5 سنوات. ناخد بالنا ان نوبة الغضب دي لا تعني ان الطفل ده عنيد او ان عنده مشكلة بالضرورة، هي ببساطة وسيلته الوحيدة للتعبير عن نفسه، وهو ولا فاهم ولا متعلم ازاي يتحكم في نفسه دي. طيب يا دكتور، امتى نعتبر نوبة الغضب دي نوبة طبيعية ولا تعني ان في مشكلة؟ نوبة الغضب بتكون نوبة طبيعية لما تحصل في مواقف واضحة، زي انك مثلا منعتي عنه حاجة او رفضتي له طلب. الطفل بعدها بيرجع بسرعة لطبيعته ويلعب ويضحك، ما يكونش فيها اذى شديد يعني، ولا بيأذي نفسه ولا بيأذي غيره، وما بتحصلش كل يوم ولا مع كل موقف. ويكون الطفل في الأغلب بيعرف يتفاهم معانا معظم الوقت حتى لو كان متأخر شوية، فبالتالي الغضب هنا بيكون تعبير عن إحباط لحظي له علاقة بالموقف ده بس، مش مشكلة عامة عند الطفل. طيب حلو كده، عرفنا العلامات اللي تطمنا في نوبات الغضب. ايه بقى العلامات اللي تقلق، اللي لو شفناها ممكن يكون ده معناه ان دي مش نوبة غضب طبيعية وانها تكون علامة لمشكلة اكبر؟ في نوبات غضب ما بتبقاش نوبات طبيعية، بتبقى زي جرس انذار لمشكلة اعمق. زي ايه العلامات دي؟ لما تكون نوبة الغضب شديدة ومتكررة بشكل يومي، لما يكون معاها سلوك عدواني خطير زي كسر حاجات، عض، ضرب مبرح او ايذاء الطفل لنفسه، لما يكون الطفل بيفضل يتصرف كده لحد بعد سن 5 و6 سنين بدون ما يظهر عليه اي علامات تحسن، لما يكون الطفل مش بيعرف يعبر او يتواصل، يعني مش بيعرف يشرح لنا هو زعلان ليه. وفي علامات تانية ممكن تبقى مصاحبة زي مشاكل النوم او العزلة بتاعت الطفل، او صعوبات في المدرسة او صعوبات في اللعب مع الاطفال التانيين. هنا ممكن يكون نوبات الغضب دي علامة على مشكلة تانية زي مثلا فرط الحركة وتشتت الانتباه او ال ADHD، وممكن نرجع لحلقة ال ADHD بالتفصيل، او اضطراب سلوكي او عاطفي، او لو في توتر في البيت او مشاكل اسرية، او تكون طريقة تربيتنا احنا مش ثابتة او فيها عنف، او ببساطة الطفل ممكن يكون عنده احتياجات خاصة مش مشبعة زي مثلا جوع، إرهاق، ملل. ولكن هنا عاوز أوضح نقطة مهمة جدا، نوبات الغضب الشديدة والمتكررة واللي فيها العلامات اللي فاتت اللي اتكلمنا عليها ممكن تبقى علامة مبكرة على اضطراب في التواصل أو النمو زي التوحد. ده مش معناه ان كل طفل عنده نوبات غضب يبقى عنده توحد، ولكن لو الطفل مش بيتواصل كويس، لو الطفل مش بيعرف يطلب اللي عايزه، لو الطفل مش بيعرف يبص في عينينا كويس واحنا بنتكلم او بنتواصل معاه، لو الطفل مش بيهدى بسهولة وبيفضل يصرخ لفترات طويلة جدا، ده يستدعي تقييم عاجل عنده طبيب متخصص في امراض تطور الاطفال. يعني باختصار كده نوبة الغضب دي ممكن تبقى عرض مش بس سلوك سيء. طيب يا دكتور، احنا دلوقتي اتعلمنا ايه العلامات اللي تطمن واتعلمنا ايه العلامات اللي تقلق، لما تحصل بقى نوبة الغضب دي ازاي نتعامل في البيت؟ هنا انا هعلمكم حاجات تعملوها وقت نوبة الغضب، بعد نوبة الغضب، وحاجات نعملها بشكل عام. وقت نوبة الغضب مهم جدا تحافظي على الهدوء بتاعك، انتي او انت الريموت بتاع الطفل اللي بيتحكم فيه. نتأكد انه بامان، مفيش حاجة حواليه ممكن تضره. ما تحاولوش تشرحوا بقى او تعاقبوا وقت النوبة نفسها، الطفل في الوقت ده مش سامعكم اصلا.
وبالتالي نقلل كلامنا ونكرر جمل بسيطة، وتكون الجمل دي مطمئنة زي أنا جنبك، ما تقلقش، لما تخلص هنبقى نكمل، لما تهدى هنبقى نتكلم. واوعوا تردوا على العدوانية بتاعت الطفل في الوقت ده بعدوانية مماثلة. طيب خلصت النوبة على خير الحمد لله. بعد النوبة نعمل ايه؟ اول حاجة لما الطفل يهدى لازم احضنه عشان احسسه بالامان، واحاول اسأله بهدوء ايه اللي زعلك. هنا ساعتها بقى ممكن نحاول نبتدي نعلمه الفرق بين التصرف الصح والتصرف الغلط. ولو ابتدى الطفل يتكلم لازم نمدح اي محاولة بيعملها عشان يعبر عن نفسه او عن مشاعره بالكلام بدل ما يصرخ او يضرب. طيب بشكل عام نعمل ايه مع الطفل اللي عنده نوبات غضب؟ احنا فهمنا ازاي نتعامل مع ابننا او بنتنا وقت النوبة وبعد النوبة. بشكل عام لازم يبقى عندنا روتين ثابت للطفل ده، لازم يبقى اكله نومه نشاطه البدني كل يوم بجدول معين. نبتدي واحدة واحدة نعلم الطفل اسماء المشاعر، يعني زعلان، يعني فرحان، يعني متضايق. وهنا ممكن نستخدم القصص والألعاب في التعليم، وطبعا نتجنب أي ضرب أو أي إهانة لأن ده ممكن يزود العناد ويزود الغضب، وقصاد كده نكافئ أي سلوك إيجابي حتى لو كان بسيط. ولو سمحتوا كلنا كأبهات وأمهات بنعمل كده، نقلل الأوامر شوية ونزود التواصل الحقيقي، مش لازم كل حاجة تبقى بالأمر. طيب علشان ألخص لكم كده في آخر الحلقة، إمتى آخد ابني أو بنتي وأروح بيهم للمتخصص؟ لو السلوك العدواني ده ابتدى يأثر على حياة الطفل أو على علاقته بينا، لو مش قادر أتعامل لوحدي أو مش عارفة أبدأ منين، لو في علامات تانية زي علامات التوحد أو ال ADHD اللي اتكلمنا عليهم قبل كده، ولو الطفل مش بيتحسن مع الوقت. المساعدة المبكرة بتفرق جدا وبتختصر عليكم وعلى الطفل طريق طويل. نوبات الغضب يا جماعة مش معناها ان ابنكم عنيد او مش متربي. اوقات كتير بيكون الطفل تايه وخايف ومش عارف يعبر ازاي. لو فهمتي ابنك واحتويتيه هيتغير كتير. لو الحلقة عجبتكم شاركوها مع كل اب وكل ام، لان كل بيت تقريبا مر باللحظة دي. واكتبوا لي في الكومنتات هل شفتوا نوبات غضب شبيهة عند اولادكم وازاي اتصرفتم وقتها، وسيبوا لي اسئلتكم وانا هرد عليكم بنفسي. أنا دكتور يوسف ودي قناة دكتور كيدز. أشوفكم على خير.